السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الفل وصباح الورد وصباح الياسمين. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. حبايبي بتوحشوني والله. يا رب كلكم تكونوا بألف خير. طبعا لو انت جديدة معانا في القناة يا ريت تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، فضلا وليس أمرا. انا طبعا صحيت عادي. هو اليوم النهارده بقى يا جماعه، عارفين انتوا شخبط شخبيط لخبط لخبيط من كل فيلم اغنيه. مش فاهمه، بس المهم ان هو يوم يعني والحمد لله خلاص عد. طبعا كل سنه وانتم طيبين، يا رب بدخول السنه الجديده علينا ربنا يجعلها يا رب سنه سعيده علينا. طبعا 2022 فاتت خلاص بحلوها وكل حاجه فيها، بس الحمد لله يا رب. ربنا يجعل السنه الجديده احلى واحلى. انا نزلت اجيب شويه طلبات، وعلى فكره برضو جبت شويه حاجات كده عشان راس السنه. ما بصوا، احنا بنتلكك يا جماعه عشان نفرح. يعني بجد بجد انا مبسوطه قوي بدخلة السنه الجديده. عايزين نتفائل عشان نتفائل عشان تبقى حلوه ان شاء الله. ربنا يجعل ايامنا كلها سعيده ان شاء الله. المهم جبت فرخه. هقول لكم بقى تعالوا. انا المفروض ان انا النهارده هجيب هعمل قرنبيط وهعمل فراخ وكده. لقيت ابني بيقول لي يا ماما نفسي في كابوريا. انا غلطانه ان خدته معايا اصلا فالمهم دبسني ان انا اضطريت اجيب على قده كابوريا. حتى انا رنيت على جوزي قلت له يعني اجيب بقى اسماك النهارده وخلاص ويبقى كابوريا وكده. قال لي لا، انا يعني هو عنده شويه برد وكده فمش حابب ان هو ياكل اسماك. فجبت على قد ابني كيلو واحد. والله جبت له كيلو لان هو يعتبر اللي هياكل، لان احنا عندنا شويه برد شويه. المهم جبت له كابوريا كيلو على قده، وجبت الفرخه، وجبت كمان القرنبيط. شوفوا يعني طبيخ متناقض. وانا لما جيت اطبخ بصراحه انا قلت لا، انا هسيب بقى الفرخه لبكره، وهعمل النهارده القرنبيط، وهعمل كمان انا كنت هعمل القرنبيط بصلصه. بس قلت لقيت كمان جوزي بيقول لي لا اعمليه بقسماط. قلت له طيب ماشي، كل واحد برايه. بصوا يعني انا مش قادره اقول لكم، كل واحد له رايه الخاص وانا بقى اللي مفروض عليا التنفيذ. مسكت طبعا غسلت الفرخه ونقعتها، وقلت لا خلاص هخليها بقى دي بكره. وقلت اعمل بقى ايه الحاجات الغريبه اللي هم طالبينها النهارده. مسكت بقى الكابوريا. طبعا لازم تغسليها غسيل كويس جدا عشان تبقى يعني ريحه الزفاره اللي فيها تروح. بمسك طبعا انقعها بقى في ميه ودقيق، وبحط خل وليمون، ولو عندي برتقان بحط برتقان، وهعصر برضو عليها ليمون وكده. هسيبها بقى منقوعه شويه، وهمسك بقى والفرخه برضو سبتها منقوعه شويه. همسك بقى الحوض ده اغسله غسيل كويس جدا. عارفين الحرف ايه؟ انت اليوم مثلا بتطبخي فيه سمك ما بتبقيش بقى محتاره ان انت تغسلي مكان الحاجه تاني. هو انت بتطبخي الوصفه بتاعتك وبتخلصيها وبعد كده بتغسلي بقى اطباقك انما انا بعمل كذا حاجه، وخصوصا بقى الكابوريا. بقيت كل لما اعمل حاجه في الكابوريا امسك اغسل وراها الحوض تاني، فقلت لهم انتوا بصراحه يعني مزعجين. مسكت طبعا غسلت الحوض كويس جدا علشان مطرح الكابوريا، علشان اعرف اقطع القرنبيطايه دي. مسكت بقى القرنبيطايه قطعتها. كنت في الوقت ده بقى حاطه الميه بتاعتها عشان تتسلق. بتقطعيها وحاولي بقى الجذور بتاعتها دي تشيلي منها يعني القشره بتاعتها. وهقطعها. وبرضو بحب القرنبيط اللي معمول بقسماط ما يبقاش القطعه بتاعتها كبيره قوي، لا حاولي انها تبقى وسط. مسكت بقى حطيت ميه وحطيت الملح، بس حاولي تظبطي ميه الملح بتاعه سليق القرنبيط، لان تقريبا هو بياخد حدقه من السليق اصلا، فانت حاولي ان انت تظبطيه. هسلقه وهحط معاه بقى شويه اللهم صل على النبي، شويه كمون. بحب قوي احط مع القرنبيط حبه كمون صغيرين كده. بصوا انا بحب ريحه القرنبيط قوي، معرفش ليه، هو بصراحه بيحسسني كده بخير زمان وبحبه. هنا خلاص الفرخه قلت لا بقى خلاص عينها ملكيش مجال النهارده خالص يا دي الفرخه. وعينتها كيستها بقى وعينتها ومسكت بقى قلت اطبخ بقى الكابوريا. الكابوريا طبعا بقى شطفتها تشطيفه كويسه جدا. وبقطع معاها بقى ايه، هقول لكم انا بقطع معاها ايه. انا بجيب بصل. جبت بقى بصلتين حلوين، بس طبعا بشطفها بقى الاول شطفه حلوه كده من الميه اللي كانت فيها. بس انا بقى لو اقول لكم بقى ان انا في الوقت ده اصلا كانت بمنتهى الامانه الكابوريا اصلا ريحتها بقت تحفه. لا نضفت بصراحه. مسكت بقى جبت بصلتين حلوين طماطميه واحده كبيره، وفلفل الوان وواحده كده فلفل حار يعني علشان ايه تشطشطها شويه. هقطع بقى الحاجه دي كلها، البصل بقى والفلفل الاخضر والفلفل الاحمر وكمان الطماطم. وهحط كمان البهارات بتاعتي. انا بحط عليها ملح وفلفل وكمون وكزبره و... وبس، والملح بتاعها، واقلبها بقى تقلبتين. وهحط على فكره، وحطيت برضو على فكره في الصين ايه توم وعصرت ليمون. حابه تحطي الليمونه نص الليمونه حطيها، بس انا يعني استكفيت بعصره بس الليمون. عايزه بدل الليمونه تحطي حبه خل عادي. بس بصراحه كانت ريحتها حلوه قوي، وولادي بصراحه شكروا فيها قوي لان انا بصراحه ما اكلتش منها. بس هم كانوا بصراحه مبسوطين منها جدا.
هحط بقى عليها طبعا بقى، كنت في الوقت ده بحط البهارات، هحط بقى عليها شويه الميه واولع عليها، ويبقى ده بند انا خلاص الحمد لله خلصت منه، عشان اشوف انا لسه هعمل ايه. هي ما بتاخدش حاجه يعني، اصلا عموما الاسماك ما بتاخدش وقت خالص، في ثانيه بتلاقي الحاجه معاكي إيه ما شاء الله خلص. خلاص بقى كده هولع عليها، وهشوف بقى ايه القرنبيط اخلصه، علشان كمان اخلصه لان انا كان لسه عندي شغل كتير قوي، انت هتشوف الوقت انا كان عندي ايه. طبعا بقى هنا القرنبيط خلاص سلقته، اسلقيه بس مش لدرجة انه يتهرى منك يعني، يبقى فيه تكة كده، علشان ايه ان هو لسه كمان هيتحمر. بجيب بقى دقيق وبفكه بقى بميه، بحيث شفتوا البشاميل كده انا عايزاه زي البشاميل. هنا بقى البهارات بقى ملح وفلفل وكمون وكزبرة وحبة بابريكا، وعايزه احط بقى ايه، حطيت فصين توم كده مهروسين، وكمان حتة فلفلاية حراقة كده كمان برضو هرستها قوي، وهحط كمان البيض، وهقلب بقى كل الخليط ده كله مع بعضه، وهضيف كمان حبة شبت صغننين. ده الخلطة اللي انا هبطن بيها القرنبيط عندي بس. وهضيف عليها البقسماط، بتبقى حلوه قوي على فكره. زمان ما كانوش بيضيفوا البقسماط، كانوا بيستكفوا بالخلطه دي بس، مش بالبقسماط. طبعا ما تبقاش خفيفه علشان تشيل معاكي وانتي بتحطي القرنبيط. هجيب برضو القطع، يعني خلاص القطع عندي بقى، هقوم جايباها منزلاها في الخليط اللي هو التقيل ده، وبعد كده هعملها في البقسماط، وحطيتها بقى بصراحه في التلاجة شويه. ليه بقى؟ انا ما حبيتش ان انا احمرها الا قرب بقى ما جوزي يجي جاي، بحيث ان هي يعني ايه، الحاجه طبعا وهي سخنه في الشتاء اللي احنا فيها دي بيبقى لها طعم حلو قوي. لكن الحاجه بصراحه ما بحبش الحاجه بارده، يعني انا من عادتي اصلا بحب الاكل يكون سخن، ما بحبش ان هو يكون سقعان ولا حاجه. يعني خلص طبيخ ناكل، فقلت لا انا خلاص انا هظبطها واخلصها، ولما ان شاء الله باذن الله بقى جوزي يجي براحته كده هقوم بقى ايه، محمراها، مش هتاخد وقت ولا حاجه. مسكت بقى طبعا بحطها في الخليط وعامل عليها البقسماط، وكمل بقى الكميه كلها. وخدي بالك الحاجات اللي بتضاف لها بقسماط ديت لما بتتحط في التلاجة شويه الخليط بتمسك عليها، بتيجي تحمريها بتبقى بصراحه حلوه قوي. هكمل بقى الكميه كلها وخلص. شايفين بقى يعني، بمنتهى الامانه هو كان يوم ما يعلم بالله ربنا، بس الحمد لله هو عدى الحمد لله. انا والله ما كانش في دماغي ان انا هعمل النهارده الشغل اللي انا عملته ده، بس شفتوا بقى انت اللي بيقولك شغلانه بتجيب شغلانه بتجيب شغلانه، حبيت اخلص يعني. قلت فرصه بقى، اولادي كانوا بيذاكروا شويه حاجات فما كانوش محتاجيني، فقلت اخلص بقى الدنيا بتاعتي. انا كانت الكابوريا خلصت بقى، ولادي قالوا لي احنا جعانين، فقلت ايه اغرف لهم الكابوريا بتاعتهم. بس شايفين بقى والله كانت حلوه قوي يعني، بجد بجد هي كانت ريحتها حلوه، انا ما دقتهاش بس هم قالوا حلوه وكمان كانت ريحتها حلوه قوي. هكمل بقى، عشان همسك كل الاطباق اللي عندي بقى والمواعين اللي عندي كلها اغسلها مش هسيبها، بحيث ان انا بقى ريحه الكابوريا والدنيا دي كلها بعد ما اتغدوا قلت لا انضف بقى ايه المطبخ بتاعي واخلصه واقفله. همسك بقى المواعين بتاعه اغسلها، وكده كانت اصلا الشقه كمان عندي بصراحه في الوقت ده نضيف. فكانت يعني بصوا عارفين بشتغل يعني نفسيا مرتاحه شويه لان الدنيا بره عندي نضيفه. هكمل بقى الكميه دي كلها. حد كان بعت لي بقى تعليق بيقول لي ايه، قولي لنا ازاي نوفر. هقول لكم على حاجه، هو التوفير حلو وكل حاجه، بس بصراحه في الزمن اللي احنا بقينا فيه ده صعب قوي. هتوفري ايه؟ هتوفري ايه وكل حاجه اصلا غاليه؟ يعني انا مش متخيل، انتوا مش متخيلين يعني سعر السمنه والزيت اصلا. عارفين انتوا اساسيات الحياه، يعني اساسيات الحياه اصلا اللي ده كان متوفر في البيت. انا زمان لما كنت صغيره كنت مفكره ان الرز والبصل والزيت والسكر والحاجات دي كلها ما بتشراش، دي بتيجي للناس كده عادي موجوده على طول ما بتخلاش. الحاجات دي بقت باسعار، يعني الحاجات اصلا اللي احنا كنا متعودين انها موجوده من غير يعني موجوده بكتره، بقت لها اسعار يا جماعه. فيعني ربنا يعين الناس كلها والله بجد في الايام اللي احنا فيها دي، خصوصا كمان دخلت رمضان. اولا رمضان الحمد لله يا رب بيجي برزقه وكل حاجه، لا بس الحياه بقت ربنا يعين الجميع يعني. اللي بجد اللي يعرف يعيش بيته ويمشي اموره، لا ده يبقى بطل اليومين دول. طبعا هنا خلاص بقى كان خلاص جوزي بقى جه، قلت بقى ايه احمر القرنبيط. حاول لما تيجي تحمر شوفوا بقى ذهبي ازاي، يعني حاولي ان هو ياخد لون، مش ان هو بقى تعمليه فاتح، لا انا بحب ان هو ياخد لون، بحيث ان هو لو خد لون بيبقى مقرمش وجميل. هشيل بقى كل ده. لا القرنبيط بصراحه كان طعمه حلو قوي، خصوصا بقى شويه الشطشطه بقى اللي انت بتحطهم فيه. الحاجه على فكره لما بتبقى مشطشطه شويه بتدي طعم حلو. انا عارفه كده، خصوصا كمان المحشي يعني المحشي سيد الكلام في الحاجات دي كلها. طبعا هنا بقى خلاص هحط بقى الدور التاني، وهكمل القرنبيط كله وخلصه، علشان انا بصراحه كنت كمان مت من الجوع خلاص بقى فصلت بصراحه. هنا كان عندي بقى اخر دور هشيله، وكنت بقى مقطعه شويه شبت كده احطهم على الوش. والله كانت اكله حلوه. انا بصراحه بحبه بعيش، يعني انا ما بحبوش برز، فاحنا كلنا النهارده الاكله دي
بعيش، ما احتاجتش رز ولا حاجه. هحط بقى عليه الشبت واتوكل على الله واكل. خلاص كلنا واتبسطنا وشربت كوبايه الشاي بتاعتي، اقعد بقى؟ لا ما اقعدش، خلي بالكم الجو بارد. بس والله يعني الحمد لله ربنا يعدها عليا كده وما اخدش برد. مسكت بقى ايه، حطيت الخرطوم بتاعي. بس بقى جوزي كان بقى راح الفتره التانية بتاعت الشغل بتاعه فمشى، لان هو لو شافني بعمل الكارثه دي بصراحه يعني، ومتاخر يعني بالليل شويه، يعني ما اقولكوش هيعمل فيا ايه. فالمهم ايه، هو مشى فقمت قايله لاولادي ايه يلا بقى شغلوا الخرطوم علشان هغسل المفارش. انا بصراحه بقى لميت المفارش اللي في الشقه كلها، وكمان هغسل المشايات. هو بصوا انا كنت بردانه على فكره وكنت لابسه الشراب. اول ما بتشتغلي بقى وبتتحمسي بقى وبتخلصي بقى الشغل اللي عندك، سبحان الله بتحسي ان انت ما عدتيش اصلا بردان. هكمل بقى غسيل بقى الحاجات دي كلها. انا بصراحه بحب قوي المفارش الصغيره دي اغسلها على ايدي عشان ما تتبهدلش برضو مني في الغساله وكده. همسك بقى اغسل المفارش دي كلها على ايدي بقى غسيل نضيف كده، والله لقيت فيهم تراب يعني ليه، ما مش عارفه، رغم ان هم المفروض ان هو يكونوا نضاف. يعني كنت بديهم شطفه بسيطه بس كويس ان انا غسلته. انا بغسل بقى ايه، عايزين يا جماعه ننضف الشقه تنظيفه حلوه كده على دخلة السنه الجديده. عايزين نستقبل السنه الجديده كده بترحيب يا جماعه. ننضف لها ونوضب لها. خلصت غسلتهم وشطفتهم ونشرتهم، ما بحبش ان انا اسيبهم. ومسكت بقى المشايات. انا بصراحه يعني المكان الوحيد اللي اعرف اغسل فيه السجاده عندي المكان ده الطرقه. فحاولت على قد ما اقدر يعني ان انا احافظ على الدنيا. بس والله العظيم اقول لكم على حاجه، والله انا لما غسلت ومسحت ونضفت الحته انا حسيت بنظافه. إيه معرفش، بس بصراحة فعلا قد ايه المية والغسيل والحاجات دي بتخلي المكان نضيف جدا. همسك بقى طبعا المشاية الكبيرة دي اهم حاجة، غسلتها بصراحة غسلة نضيفة قوي. إيه خلاص بقى، انا بصوا حطيت في المية معطر إيه واوكسي، وغسلت بقى بصراحة بالفرشة بس الحاجة نضفت بأمانة، يعني الحاجة بجد نضفت قوي. دي كانت اول مشاية عندي. انت هتستغربوني شويه ان انا بغسل في الشتاء، بس مش عارفه انا حبيت بصراحه ان انا انضف الحاجه هي بقى. سبحان الله هو حماس كده جاني خلاني اغسل كل حاجه. انا كنت ناويه اغسل ايه ده، هو كان مشايه المطبخ ومشايه الطرق. ما اعرفش هي مشايه جابت مشايه لما لقيتني والله غسلت المشايات كلها. يلا الحمد لله وربنا يدينا الصحه كلها. شفتوا مش انا قلت لكم يوم والله ما يعلم بالله ربنا من اوله لاخره حاجات غريبه، شغل مش متناسق مع بعض اصلا. عايزاكم بقى تجهزوا للسنة الجديدة كده ان شاء الله بإذن الله عشان تدخل علينا بكل فرحة وكل خير. امسكي بقى نضفي شقتك، اعملي اي حلويات حلوة لولادك. احنا عايزين بقى تقولوا لي في التعليقات انتوا هتعملوا ايه في السنة الجديدة. اهو بناخد من بعض افكار. بصوا يا جماعة انا بصراحة يعني انا كل سنة والله مش عشان القناة، يعني انا كل سنة كنت لازم امسك شقتي على دخلة السنة الجديدة كده، انضفها واوضبها اعمل حلويات لولادي. يعني احسسهم فعلا ان في سنة بقى جديدة داخلة علينا بايام جديدة ان شاء الله سعيدة. فانا متعودة على كده. فانتوا برضو قولوا لي انتوا بتعملوا ايه في السنة الجديدة. هنا بقى خلاص كانت المشاية دي برضو، هو المشايات الكبيرة عندي في الطرقة بتتعبني شوية لانها بحس انها بتغرق لي الدنيا مية، لكن الصغيرة بتبقى سهلة شوية في الغسيل. هكمل بقى المشايات كلها واغسلها، لان فعلا الجو كان بدأ اصلا يبرد. يعني احنا كنا في الوقت ده بعد تقريبا بعد المغرب، فحسيت برضو ان الجو برد وكده. المهم حاولت برضو ان انا اخلص على قد ما اقدر، بس الحمد لله الدنيا عندي كلها بقت تمام وبقت نظيفه. انا كده اول حاجه خالص غسلتها المفارش، غسلت بقى المشايات. هو ان شاء الله الحمد لله ان الجو اليومين الجايين دولت على ما اعتقد يعني، هو كذب المنجمون ولو صدقوا، بس يعني ان شاء الله باذن الله بيقولوا هيبقى كويس. فهينشف لي الحاجه دي كلها. تنظيف بقى الشقه ان شاء الله باذن الله هننضفه مع بعض يوم الجمعه، نمسكها بقى ننضفها تنظيفه حلوه كده. إيه بس هبقى بنضفها بقى وانا بصراحه نفسيا مرتاحه ليه، الحاجه كلها مغسوله وهتبقى نشفت وهتبقى زي الفل ان شاء الله. هنا بقى دي مشايه المطبخ، وما كانش بقى بصراحه عاده الا المشايات الصغيره بس، يعني ما كانش عاد بقى الا المشايات الصغيره ويبقى كده تمام. انا عارفه ان اليوم النهارده كان يوم طويل شويه، ويمكن احتمال الفيديو ينزل لكم متاخر شويه، لانه والله انا لما خلصت بقى الفيديو مونتاج وكده فجايز ينزل متاخر شويه. ده خلاص اليوم بتاعي خلص. طبعا غسلتهم بقى ومسحت كل ده، المنطقه دي كلها الشقه كلها والله اديتها بقى مسحه نظيفه. حسيت بصراحه بنظافه، هو يمكن حاسه برد شويه بس بصراحه حسيت بنظافه. همسك بقى طبعا المشيات كلها لما صفت، يعني انا هجيب بقى شكلها وهي بعد ما صفت وكده هنشرها، ويبقى كده خلاص الحمد لله اليوم بتاعنا خلص وكمان الفيديو بتاعنا خلص. يا رب الفيديو بتاعي يكون عجبكم، لو عجبكم ما تنسينيش في الاشتراك واللايك. انتظروني ان شاء الله باذن الله في فيديوهات جديده ان شاء الله هتبقى احلى واحلى. بحبكم في الله، مع السلامه.